السلام عليكم. Voilà vidéo à propos de la visite المرتقبة، الزيارة المرتقبة لرئيسنا عبد المجيد تبون إلى ولاية تيزي وزو. Je pense que jusqu'à preuve du contraire, la wilaya de Tizi Ouzou, c'est une wilaya algérienne. Donc, قال لك une polémique كذا à propos de la visite. يا la polémique، شكون داير la polémique؟ Les ennemis de l'Algérie، اعداء الجزائر يا ديري إيه، مازالوا يتبعوا فينا. Donc تسمى واحد كيما رقاصة العيون يا ديري قال لك les habitants de Tizi Ouzou الاخر ont pris ça comme une provocation. Provocation يا حمار يا بوباطو، واش provocation؟ عم بالك انت دوك عم بالك les habitants تاع تيزي وزو ياكلوا بودينهم يا باغالونا. خلاص ils sont vaccinés les habitants، les Kabyles كاع خلاص ils sont vaccinés. على بالهم بلي نتوما ناس كي des opportunistes، خلاص solde، على بالكم تعمل les services étrangers يا الخماج. ها انت كنت تصيب، surtout انت رقاصة العيون، كنت تصيب l'Algérie تحرق ما كانش كاع راك ما كاين والو والو والو، ما كاين حتى حاجه positive، غير les scénarios بالكذب هكذا، ما تحشمش، كذب menteur، اكذب اكذب اكذب، غير les mensonges mensonges زعما. وانت tu défies زعما كون راح لي ولايه تبون يقول لك شوف ولايه تيزي وزو n'est pas considérée، وزعما درت له ال défi، قلت له عايش défi على جال ال défi تاعك باش ما تطيحش من العود، شغل على بلي واسمو قداش provocation يا خراي. Eh ben ah oui، كان ما راحش قول له هاوليك ما راحش، هاوليك ما n'est pas considérée هاد الاخر، ودوك رايه ah oui ah oui c'est provocation يا طحان. تبون محبوب الله يحبوب في تيزي وزو، كان والي تما، واش بيك ناس تعرفو، واش بيك خدام يا حسرة. دوك تجي نتايا les habitants يستناو ما كانش avec impatience la visite هادي، واش بيك خلاص تيزي وزو هذيك اللي خليتها، واش بيك normalement في هذيك تاع غزة، هذيك الوقفة تاع غزة، هذوك شكون اللي وقفوا؟ شوف بيه مالك بلي خلاص تبدلوا les habitants تاع تيزي وزو، خلاص فطنوا شافوا بلي نتوما خوباتا تحبوا غير المصالح ديالكم، اما كم تقيدوهم انت à partir d'étranger قاعدين نضربوا في l'euro قدامنا وانا تبعتوا ولاد الناس لله، خلاص terminé هذيك الوقت révolu، c'est bon يا حسرة. ارواح ارواح ومد des conseils يا حسرة. كي انت كي فرحات مهني هذاك الخبيث هذاك، خلاص les Kabyles فاقولكم c'est bon خلاص راك nous sommes algériens. وانا كاع شحال des échos هكذاك في تيزي وزو قال لك والله غير نستنى في visite bien كاع، خلاص كرهوا الاخر قال لك bien sûr قال لكم voilà كير bien كاع يدير لهم تبا des projets des كدا واسمو على كاع les ولايه وين يروح يدير لهم الاخر même تيزي وزو على الضروه جايه الاخر كدا c'est des Algériens كاع. Donc ما كان كما قالت صيف المياه العكيره يا خبيث بوباطو. À longueur d'année تكريتيكي l'Algérie à longueur d'année، ما كانش لوبيا، ما كانش العدس، ما كانش حليب، كاين كل شيء يا قلايط، كاين كل شيء راه يعني ما كاين ياكدو زعما يقول لا لا Alger c'est pas l'Algérie، كاين partout في كاع les ولايات، كاين كاع الاسمو، كاين في période هكذا période هكذا دوك كاين كلش خبيث. تسمى لازم pour satisfaire شواكرك قدامنا تهضر يعطوك له critiquer البلاد rien que pour les satisfaire. Eh ben, vous n'arrivez pas à vos fins. Vous n'arriverez jamais à vos fins. والو كاع كي انت كي سيادك خوبة تاني معاك c'est bon. قلت لك وقت لا الاخر الناس فطنت، c'est bon خلاص رايحة صرا وقت التقياد قدام الناس، c'est bon خلاص. Alors التهب بخراك حاشاكم على كل حال المستمعين. Donc هذه هي. Donc ان شاء الله ça va bien se passer، وما تروح تحكي لهم هذوك les histoires تاعك اللي الناس خلاص ما ولاش منهم كاع. هذوك العسكر والبوليسيه لبسوا لهم civil باش هذوك ماشي يا اخي كافي يا اخي قليط يا اخي. الناس تامنك عمك خلاص جابوا بلي خرطي الناس ما تعرفش population بعدا ما كانش عندهاش رجال ونساء تيزي وزو باش يدوا الجدار العسكر والبوليسيه يلبسوا لهم يا حمار هكذاك وتموت. تموت تحكمك القنطة هكذا كي تشوف la visite bien passée وتشوف بلي خلاص OK l'opposition تيزي وزو هذيك اللي بقات لكم seule قدامنا، شغل كي كنتو زعما شغل اسمو تنشعوهم كذا وينوضو خلاص، هذوك عباد c'est bon فطنوا وفاقوا. هذه هي. السلام عليكم.